الآن ألتمس لفضيلة الأستاذ الشهير في النغمات والمقامات العربية المصرية، ألتمس منه كي يأتي إلى المنصة وما تيسر له من آيات الله الحكيم أمن لنا الشيد. أعني أستاذ الجميل المقرئ الشهير الشيخ واجد علي المصباح. نعم، أشكرهم أن يأتي إلى المنصة، جزاكم الله خيرا. درود شريف وجه اللهم صل على مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله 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 الله. يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله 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 الله. املأ قلبي باليقين الله الله، ثبتني على هذا الدين الله الله، واغفر لي والمسلمين الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله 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 الله. वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह
क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह उसके सब निशान है अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह हस्बी रब्बी ما في قلبي غير الله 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 حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله